يا هلا وكل الغلا بحبايبي متابعين مطبخ الخاتون وبناتها. اليوم الفيديو يكون مختلف. اليوم عندي مجموعة من الأكلات اللي سويتها على مدار الانقطاع اللي أنا كنت مقطوعة عنكم. طبعا هذا جزء بسيط، كثير عندي فيديوهات إن شاء الله أنزلكم إياها بالأيام المقبلة، من طعام صحي، من عزايم، من مناسبات، يعني كثير كثير من الأكلات اللي سويتها. إن شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم وتتونسون بهذا الفيديو، ولا تنسوني أبدا بالاشتراك وتفعيل الجرس واللايك، وأتمنى تقضون معايا أجمل لحظات مثل ما أني أكون جدا سعيدة من أكون أصور معاكم وأنزلكم أعمالي وطبخاتي. شيء بسيط يعجبني أشارككم معايا بكل تفاصيلها وكل أوقاتها. إن شاء الله الله يمكنني وأكون متواصلة معاكم بالأيام القادمة. ما أقول غير أني جدا جدا أشكركم، ومع ألف ألف سلامة. أترككم مع باقي الفيديوهات.